لكم على الشاب المغربي وعلاقته في الفيسبوك والسناب وداك الشيء. المغربي فاش كيبغي يتصاحب، c'est simple، كيدخل تيندر، كي activer ديك l'option، كيجبد الناس اللي حداه، حيت اصلا هذاك تيندر علاش؟ كيوفر على المغربي المواصلات وال transport، كيقول ليه شكون هما الناس اللي قراب ليا هنايا، فهمتي؟ شكون هو التيتيز اللي دار بيه على 10 كيلومتر، فين اللي بعد هوايا وطاكسي بيض وكرويله وسير الله. ايوا لالا، كيدخل لهداك تيندر، كيلقاك، تيهضر معاك، كيدوز يبرقك في الفيسبوك. ها هو دخلك في فيسبوك، كيدخلك شي دخله ملاوطه سواقيه قديمة ما بقاتش اصلا، دخله ديال 96. يبدا يقول لك tu es jolie، كتجاوبيه. شوية كيقول لك سيكسي، شوية ما كتجاوبيش. شوية كيبغي يعيق عليك كبير الكرام وتوقف، كيقودها، كيدوي français، كيطيح لك من عينك لانه قال شي حاجة ما كايناش. انا ما فهمتش هذه بالمناسبه، بزاف الخوت ديالنا في الفيسبوك وفي داك الشيء كيبداو يسبيكيو عليك بالفرنساويه وباللعيبات وداك الشيء، هو تجي تجيبي معاه جوج كلمات مقادين ما يعرفش يقول bonjour madame. يا خويا، واش هازين عليك صنداله، هازين عليك صمطه، هازين عليك فردي، شادين لك لسانك هكا، باغي تولي صح، باغي تدوي فرنساويه، مالك؟ دوي بالعربيه، بسط. راه كاينين البنات اللي كيحترموا دوك الحرشين اللي كيدويو بالعربيه، راه ماشي كلشي البنات كيليميني وكيبغيو هذوك سكراتي ما سي سي سي. زعما ممكن تخلي راسك بقيمتك احسن ما تطيح في قيمه، تقول داكشي دي كوكو كيكو، بدا تبان صغيور، تلقاي راسو قد الحمار وكتافو قد البغل وبارك عليك coucou t'es mignonne. ناري، زعما الفيسبوك كيقردن الدراري، والله حتى كيقردنهم. انا ما فهمتش، ولا بغى يدير معاك علاقة sérieuse كيقول لك ندوزو للواتساب. زعما الواتساب بحال خطبك، كتولي officiel ديالو، ما عندكش حق تخاصمي معاه. الا تخاصمتي معاه كيبلوكيك فيسبوك، كي هذيك بلوكاك فيسبوك بحال جرى عليك من الدار، بحال كنتو مجوجين وقال لك خرجي ضرقي عليا زلافتك. مصيبة كحله، وحق الله ما فهمتش. والدريات تا هما كتلقاها مسكينه من نيتها en couple، قليب وحالتها حاله، bébé chéri mon amour، في الاخر كيكتب ليهم تا وحده ما تستاهل، انا كنبغي امي تبغيك لفعه، وهي ترادي وياه ويكتب لها statut، يكتب ليه statut، والعديان يوصلوا في الهضرة والميساجات يتعايروا فيهم وحالتهم حاله. واصلا تلقايهم هما من هادشي كامل من الاخر كله تلاقاو شي جوج المرات، ما كيعرفوها ما كتعرفوا، شربوا قهوة مره، شربوا فيها قهوة المرة الثانية ضاربوا فيها، صافي هادشي اللي كاين. كتولي الشوهه والفضيحه، وهي تبوسطي في التصويره ديال هتلر كيقول لهم الرجوله، وهو يبوسطي في التصويره ديال بنانه زالقه ويقول لهم حقا ما يهمنا اللي ضربناه ليه ما نعرف شنو هو. بداو يتعاطاو، بدا داكشي كيولي صغير مينا. زعما المغاربة كلهم وجوه الحبس، وجوه العذاب، ديجي يقولوا كلهم. اصلا المغاربة كيمشيو بفلوس، راه كاينه هذيك وكاين حتى هذاك، هذيك اللعيبة اللي كنبقاو نقولوا عليها هذيك ما مزياناش، راه كاين حتى هذاك ما مزيانش، كيمشي كيتخلص. كاينين شي وحدين كاينين حتى في فيسبوك، بقى يدور يقلب على المهمات، فيما تبان ليه شي مهمة يقول لها حقا خاصني سبرديله اديداس، كيجلس لها النبض، الا قالت لي نشريها لك كيقول صافي ديال الهوته. هاد المرة خدتها سبرديله، المرة اللي موراها يقول لها با كيموت، المرة اللي جاي يقول لها انا ناعس في السبيطار. المهم هي المهمة مسكينه باغا اللي سميتو عليه وصافي، ماشي مشكل الفلوس. ولكن هادشي كله داروا لهم التصار وداروا لهم الويفي، كون قطعوا على جدبهم الويفي في هاد البلاد السعيدة كاع ما يطرا هادشي، كانوا كيخلصوا الانترنت. ولكن حنا وصلنا داكشي صافي بزاف ولا. ودابا باش يحصلها، الا ما شدهاش في فيسبوك حقا en ligne ماشي en ligne، باش يحصل هذاك الشيء يكون instantané، يقول لها دوزي ليا السناب، صيفطي ليا سناب ديالك حبيبه اش كديري، وهي تمشي دير effet ديال الكلب وتريب ودنيها وتطلع تخرج لسانها، voilà bébé. في الاخر يمشي يدي بنت خالته، ياك غيتسنابي مع راساتك، اخر يطيح ليه تليفون ويطربو شي واحد في الجوطيه وتخرا يضحك، تلقاي راسك كدوري في كاع المنابر الاعلاميه، ويقول لك ناري كثروا الفضايح. وترى راه نتوما اللي كديروا الفضايح، راه هاد الشعب البيصاره، شعب المرقه، اللي عندو الجمل هنا، عندو ماشي الجمل، عندو كل جملة دايرة العكاكز، يعني العكاكز كضربوا للراس، كتزيد تبيكي لي على ديك الجملة كتولي الحريره مخرخره بالخرا، كيولي يخرج داك التفكير وكيخرج داك ال comportement. داكشي علاش انا اصلا ما كنت اونجاجاش، انا راه ما كنت اونجاجاش وما عنديش الوقت لهذا الشيء. انا اصلا كندخل مرة مره، اصلا ما عنديش الوقت الانترنت. كنقول لكم هادشي الدريات باش تجمعوا ريوسكم، جمعوا ريوسكم، الله يرضي عليكم، جمعوا ريوسكم، راه هادشي خايب. فيسبوك بكري الناس كانوا يتزوجوا بالنية، وحنا دابا ولا الفيسبوك وانستغرام، ما عندكش الويفي ما تزوجش. شوية قربوا يديروا الولاد بلوتوث، عنوي نوي تولد. تفو شعب مقمل. هذاك مول الفيسبوك انا متاكدة، شي هذاك مول الفيسبوك اللي خرج فيسبوك انا متاكدة ندم علاش خرجوها مع المغاربة. تخيل معايا. هنايا دار لهم option سميتها direct. جات هذيك l'option مع العيد الكبير، والمغرب كله ذبح لينا les directs. شنا كاع الحواله ديال الديور المغربية كيذبحوا en direct. ندم الراجل، تخلع، صحاب ليا الموسم ولا ما عرفت شنو هو داكشي، الذبيحة والقتيله والدمايات، وبنادم هاز بولفاف داير ليها، واحد مصور براس ديال حولي عندو تما الترجليت، واحد مصور كيسلخ وخاشي يدو وكيدير ها هيك. زعما انترنت ما plan ما والو. وانا عييت ما نصبر عليهم في داك الانترنت، وعييت ما ندير فيها مثقفة وندير فيها بنت الناس وندير فيها حقه ما عرفت شنو هو ما عرفت، وسيروا تخراو وانت ما كاينه الحيحه. المهم انا غنمشي، انا قلت لكم وانتم.